الحمد لله. يرحمك الله. إذا عطست استخدم المنديل لتغطية فمك، لأنك لما تستخدم يدك بهالطريقة تنقل العدوى لغيرك بالمصافحة. وإذا ما عندي منديل؟ طيب تقدر تستخدم مرفق يدك لتغطية فمك مع العطاس أو الكحة. يعني كذا؟ صح عليك. سلامات يا الحبيب، وراك لابس كمامة؟ ما يبي له سؤال عشان الكورونا. يعني عندك كورونا؟ لا فال الله ولا فالك، ما قدامنا الا العافيه. ترى ما تحتاج الكمامة إلا إذا كانت عندك أعراض كورونا أو إذا كنت تخالط شخص مريض. وش هي اعراض الكورونا؟ ارتفاع في درجة الحرارة، كحة، ضيق في التنفس. يعني عادي اشيل الكمامه؟ إيه، ما تحتاجها. طيب شلون احمي نفسي من الكورونا؟ حلو. سبل الوقاية من كورونا كالتالي: حافظ على غسل اليدين بالماء والصابون دائما، لا تحتك بأحد تظهر عليه أعراض كورونا، وقدامك العافية. ولأي استفسار كلم الصحة 937.